Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Al-Mufid en mathématiques de la première année d'enseignement collégial international. Donc aujourd'hui nous avons la page 56 concernant la leçon que nous avons déjà commencé, triangle et médiatrice. Iden al-mutallat wa wasit qita. Iden on va commencer par l'exercice numéro 1. Observe la figure suivante. Donc, لاحظ الشكل جانبه. Recopier et compléter par les symboles inférieur, supérieur, égal. Donc, دابا هنايا خصنا نطبقو ce qu'on appelle l'inégalité triangulaire. Donc, غادي نشوفو دابا بالنسبة la première expression EF plus FG. EF plus FG. غادي نقارنوها مع EG. إذن عندنا EF. إلا زدنا عليها EF إلا زدنا عليها FG دونك هذه هي FG هنا كتعطينا ان تريونغل. وبما ان هذا سي ان تريونغل هنا ماشي ضروري غنستعملوا المسطره ونقيسو نو سني با نيسيسير. حنا كنعرفوا بان الا كان عندنا تريونغل فجوج ديال الاضلاع اكبر من الثالث فورسيمون، وبالتالي عندنا او اف اي اف جي الا جمعناهم اكبر من او جي. علاش؟ لان هذا سي ان تريونغل pour la simple raison que هذا سي ان تريونغل، لان وقتاش ما كان عندنا ان تريونغل مرسوم دائما جوج اضلاع اكبر من الثالث كوا كيلون سوا هاد لو تريونغل، وبالتالي فهادو بجوج غادي يكونوا كبر من الضلع الثالث. نشوفوا اف او بلس او اش، اف او بلس او اش مع اف اش. اسكو هذا سي ان تريونغل؟ لا، هادو سو سون دي بوين الينيي، وبالتالي هنا ايغاليتي. علاش؟ لان ما تحققش ليناش انه يكون تريونغل. لو انه كان تريونغل غادي يكونوا جوج كبر من الثالث. اف جي دونك غادي نشوفوا اف جي اف او بلس او جي كذلك هذا سي ان تريونغل. اف او زائد او جي هادو جوج ديال لي كوتي نتاع لو تريونغل. اذا بما ان هذا سي ان تريونغل دونك غادي يكونوا جوج اضلاع كبر من الثالث، وبالتالي اف او بلس او جي سوبيريور ديال اف جي. دونك اف جي اي انفيريور. عندنا او اش، او اش اذا هذه هي او اش. دونك هذا الضلع هذا او اش غادي on va le comparer avec OE, OE, OH. Donc c'est un triangle. بما أن هذا c'est un triangle EEH، إذن OE plus OH غتكون supérieur ديال EH. C'est-à-dire أن EH le troisième côté. إذن فلا لشيء سوى لأن بيسك هذا c'est un triangle فالإنيغاليتي تريونغولير تتحقق. دونك هذا هو الهدف من هذا ليكزيرسيس. يشوفونا واش كنعرفو نطبقو لا لينيغاليتي تريونغولير اللي هي المتفاوته المثلثيه. دونك اون باس au deuxième exercice. A, B et C sont 3 points complétés en utilisant les symboles appartient, n'appartient pas. Donc هنايا si AC est inférieur à BC plus AB, alors B appartient à AC. Non. علاش؟ لأن هنا عندنا متفاوتة مثلثية c'est une inégalité triangulaire، وبما أن هذه c'est une inégalité triangulaire تحققت، ماذا يعني هذا؟ يعني أننا هذه كتعطينا ان تريونغل، وبما أن عندنا ان تريونغل فالمثلث غادي يكون هكا A B C. إذن هادي سي لا ميم شوز كان تريونغل. فاش كنقول هادي يعني عندي تريونغل 100%. سكي في أن B n'appartient pas à C.
فورسيمون، وبالتالي هنا لو سيني نابارتيان با، لا تنتمي بي إلى بي سي، سيتادير بتعبير آخر كو لي تخوا بوان سون نون ألينيي. نون ألينيي سيتادير نو سون با ألينيي، يعني أنهم وقتاش كتحقق لينا لابارتونونس فاش كيكونوا لي بوان ألينيي. دونك غادي نشوفوا الحالة الثانية أ بي إت إيكال أ سي بلس سي بي. هنا وي، هنا ما تحققت ليناش لا لينيغاليتي تريونغولار، سكيف في أنه فاش كنقولوا أ سي بلس سي بي إت إيكال أ بي، هذا يعني أنه عندنا سي أبارتيان أو سيغمون أ بي. وهنايا بطبيعة الحال يعني حتى إلا بغينا هاد لو بوان سي مثلا نخرجوه هنا راه ما غاديش تحقق. وكذلك هناك قضية أخرى، يعني هنا ماشي ضروري لينيغاليتي تريونغولار فقط، ولكن كيمكن مثلا نحصلو على هاد الشكل هذا. مثلا غادي ناخدو بي سي، وهنايا غناخدو مثلا دونك أ سي، دونك أ سي انفيريور. دونك هنايا غادي ناخدو أ وهنا بي. إلا هاد الحالة هادي هنايا كيمكن تلقى مثلا أن بي سي هادي هي، إلا زدنا عليها أ بي غادي تكون كبر من أ سي، وأن بي نابارتيان با أو سيغمون. يعني ماشي بالضرورة بغيت نوصل هنا بأنه ماشي بالضرورة لي بوان خصهم يكونوا نون ألينيي. دونك ما عندنا مشكل. دونك هنا كذلك هنايا مادام كاينة متفاوتة إما غنعتبروها انيغاليتي ولا عندنا بحال هاد لوكا، دونك كتعطينا لا نون أبارتونونس، وهادي غادي تعطينا لابارتونونس. علاش؟ لأن هنايا عندنا تساوي، لأن أ بي بلس أ سي غتعطينا بي سي، يعني أن أ كتنتمي لبي سي. دونك غادي ندوزو ليكزيرسيس سويفون. Troisièmement, construire un triangle EFG sachant que. إذا هنا خصنا نرسمو هاد المثلث. إذا هنا تو دابور غادي نشوفو واش عندنا مثلث بعدا ولا لا، يعني نشوفو اسكو لينيغاليتي تريونغولار اي فيريفيي. وخلال الحصة ديال الاكتشاف كنا تكلمنا وقلنا غنشوفو الضلع الكبير. هذا الضلع الكبير هو خصو يكون صغر من هادو بجوج. إلا جمعنا 4 مع 5 كتعطينا 9. إذا جوج أضلاع أكبر من هذا، سكيفي أن لينيغاليتي تريونغولار اي فيريفي. هنا دابا عندنا الحق أننا نمشيو نديرو إنشاء لنحصل على مثلث. دونك غادي نرسموه، وغادي نبداو مثلا ب أو جي اللي الضلع نتاعو الطول نتاعو دونك شحال 7 سنتيمتر. دونك هنا وناخدو المسطرة ونحددو 7 سنتيمتر. دونك هنايا 7 سنتيمتر. دونك هنايا عندنا شنو عندنا او، دونك او جي. دونك هادي او وهادي جي. إذا عندنا هنا 7 سنتيمتر. دابا باش ننشئو الأضلاع الأخرى شنو خصنا؟ بطبيعة الحال خصنا البركار. البركار هو الحل، بدون بركار اون بو با لي تراسي. دونك هنا غناخدو البركار وغناخدو المسطرة، وانطلاقا من نقطة او غادي نحددو 4 سنتيمتر للحصول على اف. دونك غناخد المسطرة وناخد الفتحة د البركار ونحدد فيها 4 سنتيمتر كوم سا، ثم غادي نرسم القوس الأول، ثم غناخد انطلاقا من جي 5 ديال السنتيمترات. انطلاقا من الجي غادي نرسم القوس الثاني، التقاطع نتاع لأحصل على المثلث، يعني النقطة اللي ما كانتش عندي هي اف، وغادي نطراسي المثلث نتاعي بطبيعة الحال مني لقيت لو بوان اف. إذا هنا شحال درنا؟ هنا درنا 5 سنتيمتر، وهنا 4 سنتيمتر، وهنا 7 سنتيمتر. إذا هذا هو لو تريونغل
demander. Donc غادي نمشيو للكاتريام اكزرسيس. construire un triangle EFG sachant que. إذا هنا عاوتاني نفيريفيو اسكو. إذا لو ميم اكزرسيس هذا سي لو ميم. دونك اون باس. هذا سي لا ميم شوز كو هذا. دونك هنايا تمرين معاود. غنمشيو ليكزرسيس 5. Donc les longueurs des côtés d'un triangle ABC sont les nombres entiers tels que AB est égal à 7 cm, BC est égal à 4 cm. Déterminer les valeurs possibles pour AC. إذا هنا شنو المطلوب؟ إذا قالوا لينا بأن ABC c'est un triangle. فورسيمون خصو يكون تريونغل. إذا شنو هي الإمكانيات اللي غادي نعطيو للضلع AC لو كوتي AC على أساس نقدروا نرسمو لو تريونغل ABC. إذا دابا حنا شنو كنعرفو؟ إذا عندنا هاد جوج أضلاع. إذا إلا جمعناهم خصهم يكونوا دائما سوبيريور ستريكتومون أ AC. هادي هي لا كونديسيون. دونك هنا خصنا نحطو دي كونديسيون. دونك ليكزيرسيس 5. دونك شنو هما لي كونديسيون بالنسبة لأسي؟ دونك أسي شنو خصو يكون؟ il doit être inférieur strictement. خصو يكون أصغر من AB plus BC. c'est-à-dire أن AC inférieur à 7 plus 4. c'est-à-dire AC أصغر من 11. هذا الشرط الأول. إذن هذا الشرط الأول. هذه لا بروميير كونديسيون. بروميير كونديسيون. لا دوزيام كونديسيون. الشرط الثاني. دابا حنا كنحددو الشروط ومن بعد نحددو لي فالور. أسي شنو خصو يكون؟ خصنا AC بلس BC خصو يكون كبر من. إذا AC بلس BC خصو يكون أكبر من AB. لأن باش هذا ما غاديش دونك هنا باش نجمعو هذا اللي ما عندناش AC مع BC خصنا تكون هنا. إذا دابا غنديرو نعوضو. دونك AC BC شحال عندنا؟ كيساوي 4 وعندنا AB كيساوي 7. c'est-à-dire أن AC supérieur à 3. وبالتالي شنو لقينا دابا؟ لقينا بأن AC خصو يكون inférieur à 11 وخصو يكون supérieur à 3. يعني شنو هما لي فالور اللي غادي ياخد AC؟ دونك لي فالور دو AC هو أنه يكون محصور بين إذن أصغر من 11 وغادي يكون كبر من 3. إذا شنو هما لي فالور؟ إذا AC يقدر ياخد مثلا 4 سنتيمتر. دونك ثم يقدر ياخد 5 سنتيمتر اونتيي لأن قالوا لي هنا اونتيي. لي فالور دونك لي كوتي دونك دي نومبر اونتيي. خصنا دي فالور اونتيي مابغيناش ندخلو في العشاري. ثم 6 سنتيمتر 7 سنتيمتر 8 سنتيمتر 9 سنتيمتر 10 سنتيمتر. دونك هادو هما لو فالور بوسيبل اللي نقدر نعطيوهم لأسي على أساس يكون عندنا ان تريونغل. سينو ما غاديش يكون عندنا ان تريونغل لأن المتفاوتة لينيغاليتي تريونغولير لم ني با فيريفي إلا ما كانوش هاد لي فالور. دونك نجربو مثلا واحد جوج لي فالور نشوف واش فريمون هادشي ولا ان هاد لي كونديسيون ديالنا غالطين. غنجربو الصغيرة والكبيرة. دونك شحال عندنا AB؟ إذا عندنا AB 7 سنتيمتر وعندنا BC 4 سنتيمتر. إلا زدنا معاهم AC 3 سنتيمتر 4. إذا هذا زائد هذا كبر من هذا. دونك هادي فيريفي. نفرض خدينا هادو بحال بحال وخدينا AC 10 سنتيمتر. إذا لا ميم شوز عندنا إلا جمعنا هادو بجوج غيعطيونا 11. ولكن إلا درنا هنا 11 غيجيو هادو بجوج 11 وهذا 11 وهنا سا مارش با. وبالتالي وهذا اللي لداخل في الوسط كذلك كيحققوا
هادشي اللي دونك سي ان اكزرسيس كي تري امبورطون. غادي نمشيو ليكزرسيس 6. ABC est un triangle tel que. Donc, غادي نرسموه. construire le triangle ABC. calculer le périmètre. غادي نحسبوا المحيط. دونك غادي نبداو في ورقة مستقلة نديرو هادشي. دونك l'exercice. دونك يمكن نرسمو غير هنايا سي فو فولي. ناخدو المسطرة وناخدو واحد الضلع، مثلا ناخدو الكبير بيسي مثلا بيسي، وغادي نديرو فيه شحال 2 سنتيمترات ونص. دونك بيسي مثلا 2 سنتيمتر اي دمي سي فو فولي. دونك هنا هذا هو بيسي. ثم غادي ناخدو البركار والمسطرة ونحددو 2 سنتيمترات. بيان سور هذا سي ان تريونغل لأنه كيحقق المساويتين. دونك دابا شكون اللي جوج اسي. اذا مادام اسي اذا غنمشيو للسي حيت باش نلقاو لو بوين ا. وغادي نرسمو واحد القوس النارك. ثم دابا غناخدو 1 سنتيمتر اي دمي. ثم غنرسمو انطلاقا من بي وغادي نلقاو لو بوين ا. دونك هذا هو الموقع نتاع لو بوين ا. دونك هنايا شحال لقينا؟ هنا عندنا 2 سنتيمتر اي دمي، هنا 2 سنتيمتر، وهنا 1 سنتيمتر اي دمي. دونك حنا درنا لا كونستركسيون ديال هاد لو تريونغل. غادي نمشيو كالكولي لو بيريمتر. دونك لو بيريمتر بي ايت ايكال ا كوا 2 بلس 2 اي دمي بلس 1 اي دمي. اذا عندنا 1 2 3 5 6. دونك 6 سنتيمتر هو لو بيريمتر. دوزيامون construire le triangle EFG tel que. غادي ننشئو لو تريونغل الثاني. اذا هنايا 3 من بي 6 تدير شحال؟ اذا هنا غناخدو واحد الورقه مستقله افضل. دونك سيزيامون دوزيامون ا. دونك عندنا او اف كتساوي 3 او بي، يعني الا بغينا او اف شحال غتساوي 3 مضروبه فاش في ا بي. ا بي كتساوي 1 ونص، سيتادير 4.5 سنتيمتر. عندنا اف جي كتساوي 3 في بي سي. اذا 3 في بي سي، بي سي كيساوي 2 ونص، يعني 3 في 2 ونص كتعطينا 7 ونص. ثم عندنا او جي كتساوي 3 في اسي. 3 اسي كيساوي 2، يعني 6 سنتيمتر. دونك هادو هما 3 ديال الاضلاع اللي غادي ننشئو بهم دابا لو تريونغل. دونك ناخدو مثلا اف جي وغادي نديرو فيه 7 سنتيمترات ونص. دونك اف جي 7 سنتيمتر اي دمي. هادي اف وهادي جي. دونك شحال؟ 7.5 سنتيمتر. دونك غادي ناخدو دابا البركار والمسطرة ونحدد. دونك غنبداو ب او جي مثلا 6 سنتيمتر. غناخدو 6 سنتيمتر بالبركار. دونك هنايا جي. دونك من هنا دونك ربما متلقاوش مساحة إلا تلقى هادشي سي با كراف. ثم غناخدو او اف 4 ونص، 4 سنتيمتر ونصف انطلاقا من اف. هنايا غادي نلقاو النقطة اللي كنقلبو عليها اللي هي النقطة او.
دونك هذا هو موقع النقطة او ونرسم المثلث ديالنا. دونك هنايا شحال درنا هنايا؟ دونك هنا 4.5 سنتيمتر وهنا 6 ديال السنتيمترات. دونك غادي ندوزو للسؤال الأخير. Calculer de deux manières différentes le périmètre de EFG. إذن هنا طلبوا منا أننا غنحسبو لو périmètre de deux manières. دونك la première manière شنو هي؟ P est égal هو غادي نجمعو EF زائد FG زائد EG. EF شحال كيساوي؟ 4.5. FG 7.5. EG 6. إذن غادي تعطينا 6 و 7 13 13 17 18. إذن 18 سنتيمتر. هادي لا بروميير ميثود. لا دوزيام ميثود غادي نجمعو ديك القيم اللي عطانا. EF شحال كاين؟ 3 AB بلس 3 AC زائد 3 BC. إذن P est égal غادي نخرجو 3 بلا ديستريبيتيفيتي اللي سبق لينا شفنا في الدرس السابق. AB زائد AC زائد BC. وهذا سي كوا؟ هذا غنسميوه P2 المحيط الثاني. عندنا P1 هو هذا. إذن P1 هو المحيط نتاع المثلث ABC لأن AB زائد AC زائد. إذن غتعطينا 3 فوا 6 لأن هذا هو المحيط ديال المثلث الصغير. إذن 18. ولاحظتو لقينا لو ميم ريزولتا. دونك دو دو مانيير ديفيرونت سي تري امبورطون. دونك غادي نخليو لا دوزيام بارتي ديال هاد لاباج dans une autre vidéo. Bien sûr, je vous remercie.